مع عين الاربعاء ما نجحتش. الطلبة يحوسوا في كل الاوقات يلقى يجي هذا البيس يديه، وهذا المتعامل ما يحبش يقول لك اودي نخدم الخط تاعي منتظم خير من اللي كل ساعة ونجيو نقصنا في الطريق. قال لك انا ندير معاهم des heures de pointe تاع الصباح وتاع العشية ما كاش اشكال، بصح كون نقل كل ساعة ولا على 12 ولا الوحدة ما نجمش، يسيب روحو la rentabilité تاعو ناقصه. ما حنا درنا هذه الحلول بصح même حتى مع الولايات، ما بين الولايات، بصح شتا ولا ما النتيجة ما كانتش ايجابية.